Vogue Arabia. تعالوا معنا على كواليس تصوير. انا بعدك، لانك تكون بتخلق موسيقتك وبتكتبها وبتلحنها وبتسهر ليالي عليها، بتكون لوحدك، ولما بتترجم لهالقد صوره ضخمة وكبيره وفيها احاسيس ومشاعر، مش حوقف انبسط بهذا الشعور. الشامي فنان عنده احساس كتير عالي، يعني هيدا الشيء سهل الشغل بيناتنا وخلق chemistry كتير حلوة قدام الكاميرا. في ثنائيات ركبت معي حدا كتير قوي، جينيفر عزار كانت عم تعطيني شيء وعم بعطيها شيء كتير حلو بالصورة. ال music video كان عنده طابع سينمائي، والمخرج بيير خضرا كان مصر انه يصور short film مش music video عادي. بعد مرحلة الكتابة والتلحين انبعت العمل للموزع الموسيقي سليمان دميان، فكان هيك في فكرة غريبة انه تعال نجرب لأول مرة انك تروح بس. Thank you Vogue Arabia. See you soon.